راك حاب تعيش كي السلطان في الجزائر وتعيش لاباس بك وتزيد تدخل شهرية فما فوق 10 ملايين، تبع معايا la vidéo حتى الاخر. باش نتفاهموا، من اول حاجة هي لازم لك نتايا تكون عندك ثلاثة مهارات تعلمهم obligé عليك، خاصة اذا راك في سن الصغار كما احنا نقولوا من 25 سنه. اول حاجة اللي تتعلمها هي المونتاج، deuxième حاجة اللي هي انك تتعلمها هي ال graphic design، و troisième البرمجة ولا ال web développement. donc هذو ثلاثة المجالات لازم عليك تعلمهم parce que راهم يتمشاو باسرع كما احنا نقولوا ما يمكن، الناس راهي demander عليهم. وهذو الحاجة المليحه اللي فيهم انهم ما راحش تخدمهم في الجزائر، سما راح تخدمهم ك freelance مع الناس تاع الخارج. كي تقول له يخلصك على الخدمة تاع 200 دولار، 200 دولار راهي تسوى 2.5 ملايين. سما في خدمة واحدة برك تقدر دير 2.5 ملايين، عندك ثلاثة les clients تقدر تجيب حتى 7 ملايين ولا 6 ملايين في الشهر كي والو. donc خويا العزيز، راح نقول لك لازم لك عليك تدخل العملة الصعبة للجزائر، soit euro soit dollar. الخدمة اللي لازم لك تخدمها هذو ثلاثة مجالات لازم لك انت تخدمهم، ولازم لك تعرف كيفاش تخدم ولا كيفاش تكون الطريقة تاعك. et bien sûr ما راح تكون حاجة.